لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان القدوس
السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون سبحان الله عما يشركون صدق الله العلي العظيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله رسول الله وكل
تفضل بما في كل أكمل طريق. والعفو منكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.